يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة قم حي أبهى فالأفاضل زار. لا إله إلا الله. أصبحنا وأصبح الملك لله. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. يا الله يا ربي، يا الله يا ربي، يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. ده اليوم 6/8. اي والله اني ابغى اذكر احمد الله الا الله يبغى يوديني المخيم. والله انه زال لي. احمد ولد احمد. ايش هواء العدو؟ قم. طيب شوي قم مدري انت صليت الفجر ولا رقدت وخليتها. طيب المخيم. بسم الله عليك، بسم الله علينا بالرحمن الرحيم. بسم الله امنت بالله. سم انت صليت الفجر ذا اليوم. الرحمن الرحيم. اخاف اسمي في تروحين. الله المستعان. اسمعني، ابغاك ذا الحين تروح تبرى وترزق الله. ترى الرزق بالله. البكور زين يا ولدي. وابغاك ذا اليوم لا تنسى توديني المخيم الحريم. والله انه زال لي هبونا محاضرات وهبونا خطب وهبونا الله يقويهم. والله انه ما ازين منه. وقتنا ضاع على فايده يا ولدي. تم خلاص ابشري لكن هذا بعد العصر، بنروح بعد العصر ما هو ذا الحين. منه من حلاوته. والله اني ابغى افلح ذا الحين، لكن الله يعيني اصبر له بعد العصر ان شاء الله. ان شاء الله. خلينا ننام شويه الى الظهر. الله يعطيش العافيه ويوفق ابويا وامي اللي راحوا وخلوش معي. عسى الله يقصر في عمرش على طاعته. قول يا امين. ترقد الى ذا الحين قد عيونك انا بناديل قشر. قم. الله المستعان. طيب يلا توكلنا على الله. الله يعين عليش. توكلنا على الله لا تنساني. خلاص صلاة العصر خليش في الهيلكس. تبغين تروحين ورا في حبل وشغله وهواء وحلوه. لا تهبني ورا اني اعرف الغماره. خلاص معي في الغمارة. الله يعين عليش انت وزيوتش هذه. توكلنا على الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صفقوا لي. طيب، أهلا وسهلا بكم في عرضنا الثاني لمجموعة ماضي الفنية، فمرحبا ألف. طيب، أبغالي 5 أصواتهم خبلة، أصواتهم حلوة، يعني أصواتهم جميلة. لا يرفع يده، يجي بسرعة. أصواتهم جميلة. وفي اختبار للناس اللي أصواتهم جميلة، يعني يا حليلة أعذب الأصوات إن شاء الله. عمره من 200 سنة إلى 20 سنة إلى 15 سنة ما عندنا مشكلة. هذا أول واحد جاء ولا زال يسير ما شاء الله تبارك الله. هذا واحد ما شاء الله تبارك الله. مخيم أخاف إنه 200 في 15 ما في إلا واحد صوته زين. لا من 15 إلى 200. أحد عمره فيكم 200؟ من 15 اللي عمره 15 سنة يا شباب. عمرك 200 تعال. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. تعال. يقول عمره 200 وخلنا نشوف. تعال. طيب 1 2 3 4 5. خلاص بس وقفنا. خلاص وقفنا. خلاص. طيب بسم الله ما شاء الله. اذكروا الله. الله يحييكم يا شباب. مبسوط من صورتك هناك. أحسنت. الاسم الكريم؟ محمد حسين صالح المغفور. قولوا ونعم.
عبد الحكيم حسين صالح المغفور. أنا السعيد عسيري. فهد محمد هيجان. حسين محمد سميري. أنتوا أخوان من أم وأب، ما شاء الله تبارك الله. طيب هذه الفقرة اسمها أعذب الأصوات. أنا أبغى واحد، أنت أبغاك تقرأ لي سورة الإخلاص بصوتك الجميل، تقول صوتك جميل. طيب أبغاك تقرأ لي سورة الفلق بصوتك الجميل، تقول صوتك جميل، أحسنت. أبغاك تقرأ لي سورة الناس بصوتك الجميل، الله يوفقك. أبغاك تقرأ لي سورة إذا جاء نصر الله والفتح، خلاص بصوتك الجميل. أبغاك تقرأ لي سورة المسد بصوتك الجميل. طيب نبدأ. أفضل صوت من هذه الأصوات بعد ذكر الله يأخذ جائزة، والجمهور هو من يحكم لهذه المسابقة. تم. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. جزاك الله خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ما شاء الله ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. أنا ضعت صراحة، أبغى أختار واحد صوته زين، طلعتوا كلكم أصواتكم حلوة ما شاء الله تبارك الله. طيب إيش رأيكم يا جمهور؟ بالله إيش رأيكم؟ بالله إيش رأيكم؟ لحظة صلوا على النبي. رقم واحد كم ياخذ؟ على كيفك ولا شيء. طيب اللي يقول رقم واحد يرفع يده. 1 2 3 ايش بكم تنزلون يديكم كنكم في 4 5 6 7 8 الأصوات طيبة 10 تقريبا. 2 ما شاء الله تبارك الله. لا اللي يرفع يديه 2 ما نقبل، يرفع واحدة بس. بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله. طيب 3
4 ما شاء الله تبارك الله. 5 قررت اللجنة المالية المتمثلة في سعد الأسمري وسعد بن سعيد وسعد بن سالم وسعد السريعي، كلهم أنا طبعا، أن تمنح المتسابقين كلهم جوائز. المفترض ما يأخذ الواحد جائزة، لكن عشانكم طلعتوا إلى هذا المنصة وقدمتوا هذا الفقرة الجميلة تستاهلون جوائز. يستاهلون يستاهلون يستاهلون. جوائز مقدمة من شركة الاتصالات السعودية STC. صافح تفضل تفضل تفضل، حياك الله، تفضل تفضل. طيب تفضل حبيبي، الله يعطيك العافية. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يتغنى بالقرآن ليس منا. ولا تهذ القرآن هذ الشعر. حاول أنك تقرأ القرآن بتمعن وتتلذذ به. بسم الله ما شاء الله عليهم، الله يعطيهم الصحة والعافية. طرفة بسيطة، يقول أحد المدرسين اللي درسونا في الابتدائي، يقول في طالب سقط أعرف أنا، كان يدرس سادس ابتدائي، أكبر منه ظني له سجل بعد سادس، كان دخله في العسكرية. يقول في سورة قاف كان يقول: فنقبوا في البلاد هل من إيش؟ هل من محيص. فالطالب يقرأ: فنقبوا في البلاد هل من حميص. فيقول الدكتور: يا ابني هل من محيص؟ يقول: هل من حميص، هل من محيص. قال: هل من حميص. وسقطوا في القرآن، وأثره يسقط في القرآن كل سنة. اقرأوا القرآن وتمعنوا فيه، ونسأل الله في هذا الساعة أن يجعلنا من يتلذذ بالقرآن. قولوا آمين. جزاكم الله خير. ننتقل الفقرة القادمة. يالله يا ربنا ارحم يوما تبي الحال تعلم ما في المقادير حيلة. هذه وقوت صعيبة ونفوس خلق تعيبة والقلب ضيع دليله. يا لا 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 يا لا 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 والقلب ضيع دليله. ذيك السما شحمها والأرض ترقب سماها وبلادنا تطلب الله. حسناك ما هي قليلة يا كاشف كل عيلة ما نشتكي غير لله. يا لا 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 يا لا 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 ما نشتكي غير لله. الناس تبدي عجبها من حالة هم سببها ما يظلم الله عباده. كثر الخطا والمعاصي والكذب غطى النواصي والشر يبلغ مراده. يا لا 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 يا لا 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 والشر يبلغ مراده. يا كل مسلم تهجد لله قم صل واسجد في الليل للذكر تالي. وياك فجر يفوتك تخسر عظايم بخوتك واعمل لفردوس عالي. يا لا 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 يا لا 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 واعمل لفردوس عالي. طيب صلوا على النبي، صلوا على النبي، ابغى اسمع صوت، صلوا على النبي. ابغى 5 لا 4 افراد اعمارهم من 20 ل30، من 20 ل30 يتميزون، يعني يكون جسمه ما هو زيي، اضعف شويه. شفتوا انا ضعيف يده. خلاص يا شباب، يلا يا جماعة، مرحبا الألف.
الله ما شاء الله. ها باقي اثنين. تعال تعال، باقي واحد، باقي واحد. الله واحد، باقي واحد. جاك مرحبا ألف. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما عليه تطلع الخفة عشان مرة ثانية ما تستضعف الدنيا. تعال تعال. حياكم الله يا شيخ. أولا الله يعزكم ويكرمكم ويعز الحاضرين والملائكة. الحذي فصخواني، حطوا الحذي. والله معك كدرة انت في ابها، حر يا اخي. ها طيب صلوا على النبي. اعطني السلات يا شيخ، اعطني سلات الكورة. تعال انت يا شيخ، تعال هنا، تعال بيالي. قطب فك ذي. ايوه ابعد السله الاولى، امسك الثاني. ايوه وحده وكان عليك اسم الله رايد كانها كرك. طيب هذه هنا انظر اللبس. طبعا هنا كمامين خذناها من المطحنه، فيها طحين بر وذره ونعمه. هيا البس الكيس. يلا كل واحد ياخذ الكيس. كيس والله فيه ذره يهول، ريحه يهول الروح. هيا اسرع البس. ليس عليك ايوه ادخل فيه. ليس عليك ما يعناك، البس وكان. لا ما عليك البس. لا والله انه وهف ذي، ودك تعطيه ذي من طويل. والله ذي قريب ملقع. ها يلا. الله يدحنهم مالكم البس. روحوا هناك عند السلات ذيك. ايوه قفز امشي. واحد. ايوه عاشوا. بس هوضع الغترات عندك واضربهم يطيعون. طيب والله اخاف تحط النظارة فتعود كذي. طيب مسابقة وما فيها، في 6 كور. خلاص أكثر واحد يجمع كور بالسلات هو الفائز. في 2 ما عليه 6. خلاص أنا بكون هنا موجود أعد لكل واحد. خلاص نبدأ. 1. إذا قلت 3 أصبر. 1 2 ثلاجة. عود قلنا 3. ارجع قلنا 3. قلت ثلاجة ما قلت 3. الصلاة على النبي. هذا الصغير والله انه نط يا اخواني لقيته في نص العرصة. عود. إذا قلت 3 ما قلت ثلاجة. 3 1 2 3. ايوه ارفع الكيس لا ينخلص. ارفع الكيس شلها. ارفع الكيس اكفني شرهم. ايوه ارجع. ايوه 1. ايوه يلا لا يلا ايوه 2 لا شلك ورد على الحمحم. ليه تشل 2؟ الفايز الشيخ. تعرف على اسمك؟ حيدر. أنعم وأكرم مبارك حيدر. يستاهلون كلهم جوائز معنا ولا ما يستاهلون؟ ولا ما يستاهلون؟ نعطيهم كلهم جوائز وصفقوا لهم. إذا الله وجيكم تفضلوا خذوا جوائز. حد يبغى كيس يا اخوان؟ طحين ولا سبحان الله ولا بسم الله وبركاته. على راسي. مساكم الله بالخير. نبغى يا طوال العمار السلامة. الشيبان طبعا قدوتنا،
حد يختلف معي عن الكلام هذا؟ أبغى بصوت واحد. شيبان قدوتنا ولا لا؟ ما هو من عسل. أنا أبغى الشيبان يشاركوني على المسرح، الله يطول لي في أعمارهم. وأبغى 14. لا إله إلا الله، ايش بيشيل المسرح؟ 14 من شيبان، الله يطول لي في أعمارهم على طاعة الله ورضاه. مرحبا مليون. يلا حيه، نرحب بكم. ارحبوا، يلا حيه. والله أنا خدامك. مرحبا ألف. يلا حيهم. مرحبا. تعبناكم أنا بداكم. تروها 14 ما جل 3. ها مرحبا ألف. يلا حيهم. كيف حالك؟ طيب طبعا في الحركة بركة، شيبان بركة حركتهم. أنا أبغى أوري الشباب، أنا أبغى أعلم الشباب. عليكم السلام، يلا حيه، تفضلوا تموا نفداكم، يلا حيهم. مرحبا ألف. إيه تجيب زيادة ليه؟ سكر، ارجع الله يحفظك. مرحبا مليون. يلا حيهم. مرحبا مليون، الله يحييكم. يا مرحبا يا مرحبا. يلا حيهم. مرحبا ألف. حياكم الله. يا شباب يا شباب يا شباب، اسمعوا، الشيبان هنا نحترمهم، ما نبغى ولا صوت. اسمعوا الصغار. طبعا في الحركة والشيبان بركة، حركتهم شجعتنا ان نتحرك، شجعتنا على ان نتحرك بلا نوم بلا، والله فيهم بركة الموجودين. تفضل نبداك. يلا حيه، يلا حيهم. تفضلوا. مرحبا مليون. والله اني اتشرف بمشاركتكم معي، يشهد الله. اي والله، وادري اني تعبتكم، لكن احنا نفتخر انكم تشاركونا وتفرحونا. اي والله. عليكم السلام ورحمه الله. مرحبا الف. طيب 2 3 6 10. فيكم البركه. عاد حد بيشارك ولا ما عاد حد يقدر؟ بنتعبهم. والله اني اشوف واحد أنا هناك من شيبان الله يحفظه، ولكن ما ادري ايش به ما قال. لا تطالع انت، انا ذاك يا ابو باقي شباب، لكن على رقم شايب ما هي مشكله. قوم انا ذاك. كم عمرك؟ بسم الله. 45. اكبر مني بسنه. تعال تراني شايب انا، لكن يلبس طاقيه هو عشان يقولون اقعد يا ولد، ابغاهم يدلون. مرحبا الف. على بال ما يوصل اسمك انا بداك، ومرر المايك. بسم الله. محمد القحطاني. محمد بن حابي. يا علي. سعد محمد الاسمري. علي عبد الله علي. دكتور حاشم القحطاني. محمد عبد الله الشهراني. علي محمد القرني. سعد الاحمري. سالم. محمد حسين الاسمري. محمد غيدان الصالحي. مرحبا ألف. والله يحييكم وشرفتوا ولا كلفتوا. الحقيقة في لعبة اسمها السفينة. السفينة دي طوال العمر والسلامة وعلى راسي من فوق كلكم. بجيب قصة عن السفينة أنا فداكم. وإذا قلت الله يطول لي في أعماركم ومن يسمع كبيركم وصغيركم على طاعة الله ورضاه، إذا قلت مجموعة 2 أنتوا يا شيبان الله يسعدكم كل واحد يروح مع واحد، وإن قلت مجموعة 3 ف3 يروحون مع بعض. العدد اللي أقوله تجتمعون به، إن غاب واحد فغاب قسمه، الله يحفظه ويسر أمره. توكلنا على الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. لا كيفه يتصرف. أنا بداكم. في يوم من الأيام غادرت سفينة من جدة على هذا البحر العميق. سفينة سخرها الله تمشي على هذا البحر العميق محملة. شوفوا السفينة محملة بالبضائع وبالبشر وبالسيارات. مجموعة 3. لا 3. الله أكبر. الحكم. تصرفوا أنا بداكم. والله كل واحد يسحب الثاني. صلوا على النبي يا الربع. نعيدها لهم. توكلوا نعيدها. أنا بداكم نعيدها بيض الله وجهكم. أنتم صح. يلا نعيدها على أساس أنها تلخبط. أنا فاجأتهم وهذه صدمة قوية.
طبعا السفينة هذه يا اخواني احنا نتعجب، انا اتكلم بصراحة، احنا نتعجب في خلق الله. البحر هذا اللي يروحون له الناس، اللي يطرب بالاغاني عند البحر، ما فكر بالعاقبة، ما فكر انه ايش يتعظ ويعتبر بهذا البحر. السفينة هذه اللي سخرها الله تخدمنا. يعني لو قلت قبل شوي، انا قلت قبل شوي مجموعة اثنين، سمعتوني يا الربع؟ يا الربع انتبهوا، انا اجيبها. طيب ما هي مشكلة، انا اجيبها فجأة، انا اجيبها فجأة، انتبهوا مني، تروني خطير خطير خطير، ابشر بعزك. المهم السفينة ذي يا طوال العمار والسلامة، ما أولادهم كاميرات، أبغى أشوف شيبان الله يسعدهم. السفينة هذه لو قلت مجموعة 4 توكلوا على الله. ها سلب، أيوه، لا تسحبه لا تنتره. ها لا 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 4 لا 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 4 ليش؟ كيف 4؟ أصبر أنتوا صف. لا ها صلوا على النبي، أنا أضطر أسمعوا، أصلوا على النبي، أنا بداكم، بضطر أفرقكم، أفرقكم. تعال أنا بداك، لا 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 تعال، أنا عشان تعرفون كيف، عشان ما نظلم حد، لأني ما أقدر أحكم ولا أقدر أقول إيش أنت أستحي منكم، لذلك خلوكم متباعدين. شيخ أحمد بالله تعال ساعدني، تعال أنا بداك، تعال. شوف أنا أقول أوزع، ايش رايك؟ خلاص ها صلوا عندي، خليك حكم معي يا شيخ، لاني انا ما اقدر احكم. السفينه دي ماشيه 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 ماشيه، خذت منتصف الخط في ظلمه الليل، عدى الليل، قرب الفجر. يوم قرب الفجر فشر القبطان، يبغى يجنب عشان يصلون، يمديها. واحد يقول هي يصلون الله يجزاهم خير، عادي يصلون على السفينة، على ظهر السفينة، يصلون في أي مصلى جماعة كبرين. فتجمعوا يا الربع 4. ها فينهم؟ فك ايدهم، تمسك بعد خلاص. هالثلاثة يا أحمد يأخذون جائزة، أنا بداك. آخر بروفة. آخر بروفة. من تعبنا. ما ترضى إن شاء الله أنا آخر شيء. صلوا على النبي، إني أنا ما أبغاكم تروحون، ما بمل منكم ولا بمل منكم، ويكون في علمكم. أول شيء يا جماعة، أول شيء بصوت واحد، إذا قلت تكبير قولوا الله أكبر، لأن شيباننا يستاهلون الحماس هذا بذكر الله. 1 2 3 متعة الله أكبر. ها يا أحمد يستاهلون خلاص، يستاهلون. الله يبيض وجهكم صراحة الاثنين هذول. الله يسعدكم يا شيخ. شيخ أحمد الجوائز المن. لا باقي اللي يستاهلون. الله يوفقك. تفضل نبداك. نكمل يا جماعة الخير، بسم الله ما شاء الله. وها هي السفينة تقارب على الوصول. نعم يا حبيبنا يا والدنا، وصلت السفينة عشان وقفت القبطان عشان تنزل ونكملها. نبه على راحتك خلف الكواليس. الشيخ يطلع مشاركة يقول الحين ولا لا؟ طيب أبوي خلها بعدين، أنا بداك بعدين مشاركة، ابشر من عيوني وكثر خيرك مليون على الجاية هذه. السفينة قاربت على الوصول، ويوم قاربت على الوصول قال قبطان من باب الأدب إذا حد في مجلس يتكلم نسكت ولا لا؟ الشباب الصغار يزعلون الشباب، انتبهوا. طبعا القبطان يقول السفينة تحمل 7 ركاب. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الحق ما درنا كلهم سوا. يا شيخ دكتور كيف 7 كلهم يتساحبون؟ ما نبغى واسطة يا جماعة، كأنكم في صف زواج. أرقص لكم ما يصلح أنا بداك. لا ما يصلح. لا تباعدوا. طيب تباعدوا، تعالوا هنا. أصبر. لا
لا لا لا أنا فداك. الشيبان أهل سياسة يتقاربوني. الشيبان تعال هنا أنا فداك. الواحد ما يطلع مطنوخ ولا ديب ولا رعيدين إلا إذا سمع كلام الشايب، لأنهم على النية. الفطرة هي أساسنا، الدين أساسنا، وحن نتبعه. لكن الشيبان ولد أصلا ليش دي؟ ما تستحون منهم الشيبان، استحوا. اللي الدين علمنا. الشيبان زمان شو يقول؟ يقول الله يا عوالي ما يوصل إلا بالصلاة. الله الله بالصلاة، الله الله بالصحبة الطيبة، امنعني من ايوه. السفينة كم قلنا فيها؟ لا قلت أنا 8. سعيد ما في حل يا أحمد، ما في، كلهم غلط، كلهم غلط يا جماعة. أنا قلت 8. ها 6 يا جماعة. هم متماسكين. الشيبان الله يحفظهم مسوين قوة، اتحاد قوة. كفو مرة. ها تعالوا يا اثنين هنا، ما احنا مفرطين. ها تعالوا هنا، ها تعالوا يا اثنين هنا. بيض الله وجهكم ولا عليكم امر، بس اثنين. انا بداكم يا 3 لحالكم. تعالوا وسولفوا، والله يلعن الشيطان. سولفوا، تعال معاه. انا بداك اقابله. انا بداك نسولف معه. سولفوا السفينة دي، سولفوا يا الربع، سولفوا. لا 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 اثنين لحالكم، سولفوا. عطوا تذكروا حاجة، تذكروا. لا لا على بالكم انا بداك. ها الله يبيض. وكم كان 2 ولا 3؟ في 3 ركب. لا 3 هناك 3 وهنا 3. ها يا سلام، ها خلاص. سبحان الله كيف فرقناهم. سياسة حكيمة دولية ممتاز. ها لا تقربون من بعض، الله يبيض وجهكم. المهم كان يقود السفينة. لا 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 عود. كان يقود السفينة واحد. اللهم لك الحمد. خلوكم انا بداك مع الترجمة. انا بداك خلاص ما عاد قدرنا نستحي منه، جبناه بسلوك. ما هي الله يحفظك، ابغاك تبعد. السفينة يوم وصلت السفينة، نزل الركاب 3. ويوم وصلت السفينة نزلوا 5. إذن والله إنهم يستحقون جائزة كلهم ولا لا؟ بالعربي مع احترامي لهم، وأنا غلطان سامحوني ويسامحني الله قبلكم. شفت إنهم طعنوا كبدي الشيبان دلعين، ولكن الله يسامحهم ويسامحني. بيض الله وجهكم، على راسي كلكم. سمعتوا؟ تفضلوا. يلا هات الجوائز هذه. هات يدك واحدة. طيب بيض الله وجههم يا اخوان، يا شباب، اخواني. من العادة اخواني الصغار حبايب قلبي، الصغار والشباب هذول اللي هم مستقبلنا، من باب الادب. واعرف انكم مؤدبين. انا قد جلست مع ناس بالاشبال هناك واعرفهم، شفني اطالع فيهم مؤدبين. المفروض اذا فيه برنامج ولا شيء نستمع عشان نستفيد منكم. يعني انا افيدك وانت تفيدني، صح ولا لا؟ الصغار صح ولا لا؟ صح. وشوي يلعبون. يعطيكم العافيه. ارفعها شوي. لا إله إلا الله، لا غيره ولا سواه. يا رب اشكالك يا رب العالمين. الخير الله. دنيا واليها الله، يلا المشكاة عليك يا ربي. ما عاد واحد يسلم على جاره ولا عاد الا طمع وتجاره وكذا. في وجه الله. لا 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 لا. لا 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 لا
سلي يا قلبي فلا بد من الموت. ارفع الله يرفع نتقك يا ذلي، ارفع الميكروفون. الخير يا اخي صوت سعيد، تسمع سعيد يطرق هنا. الخير الخير على الله. عود. لا اله الا الله. ارحبوا اسلموا. السلام عليكم. ما فيه. مساك الله بالخير. لا تحلف. الله يعزك. الله يكرم. يبهد سد يبهد. سد ربك الله. سد الجواب. مرحبا الف. الله يعافيك. سلمكم الله. مساك طيب. تعال هنا من الشمس، تعال قوم هنا. والله يا ولد الحلال قوم من تقول الشمس يا بالحلال. والله انها الهبوي تقول شمس شعر قصدك. قوم بالفيه يا رجال. اصبر انا افداك، خلني ابدل ذي واعود. لا اله الا الله. الله يعطيك يلا العافيه. حسن خاتمه. يلا يا كريم. الله يرحم حاله. اللهم امين. يده يدي. الله ايوه. الشمس ابو كيتين. خمعته. ابو كيتين. ايوه. مرحبا الف. مساك الله بالخير. سلامات يا اخي. شكوى على الله ثم عليكم. ولا شوف شكوى إلا على مهموم. الله ثم على البطل. يا رب معنا، لا عاد يسلم ولا عاد يتحاكى ولا كانه يشوف مخلوق في عينه. من هو؟ يا رجل انا ما تعرف الا كانك تعرفه، فما ظني ما اخاف. الله المستعان. تقيس انك تعرفه. ما ادري لك واجد لكن خاله عنبي. اللهم صل. ما احب نحس هذا. خاله اذا جاء وفي خاطرك على شيء قولها في وجهه. للسوياتي للسوياتي. يقول فيه كبره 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 كبره. كبره كبره. ايوه. اسمها كبره. لا كبره. اذا جاب خير ان شاء الله. رد مغتره لا الله تاخذها. يعيننا وياك. الله يعيننا وياك. ايوه. لازم انك تصبر في الحياه. لازم انك تصبر في الحياه وتاخذها مره يمين مره يسار. الحياه ما تستوي. لابد ان الله يخليك تشوفه، تعرض عليه ان شاء الله. شوفه يوم ولوطا. اي ارقرقه. احمد جاك الطبزه. شو لسه يسلم طالع في البطن انا. امير ذا يا ولد. السلام عليكم. مساك الله بالخير يا طويل العمر. كيف حالك؟ السلام الله يطول عليكم. عمرك. معنا ولد والله انه طيب. وخر الله يسرعك. وخر. الله يطول عمرك. ايش بك لا تسلم يا سعيد؟ خربوا. ايش بك لا تسلم يا سعيد؟ وايش بك لا تسلم انت يا سعد؟ بنروح من الدنيا ونخليها لك. حبذا انك عرفت ذا الكلمة يا سعد. بينهم يا ذا متكبر، هذا فقعة الكبرة ما تعرف انت. انا متكبر يا سعيد. ما تسلم ولا تصلي مع المسلمين يا انت ربي. يخشى ما هو ربي. ما يخشى الا الشيطان. يخشى ما هو ربي. ايش هذا الكلام هذا؟ ايش يحاسبني على صلاتي؟ دخل في قلبي وشافه. استغفر الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. انت رحناك. اسمع. ايش اسمع؟ رد السلام. اسمع. لك بتسلم ما ارد عليه. لما ترد لما تسلم. اسمع. انا اشوف جاري من غير طباعه يحب التجاره ما عنده قناعه. صدق. ولا عاد صلى صلاة الجماعة. الله أكبر. عسى الله يجيب العواقب سليمة. نصيحة يا جاري من صف النية، لا تمسك في الدنيا وترغبها كلها فانية سبحان والي. لا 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 خذها يلا. فانية سبحان والي. الله انك قريت فيه. اسمع. أحب المظاهر وأحب التجارة وعندي مزارع وعندي عمارة. أحب المظاهر وأحب التجارة وعندك مزارع وعندي مزارع وعندي عمارة. بالعافية. سم عليه ذكر الله أكبر عليك. وكل من أولادي عنده سيارة عسى الله يجيب العواقب سليمة. أكبر على الحسن. أتمتع بمالي وش لكم فيه؟ خلي على كيفك. وانت يا جاري احذر لا تنشابها، لا تزاهز يمين ما تقاويها. يا لا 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 تناهز يمين ما تقاويها. خلوها. اسمع. إنه صدق. اصفقوا له لا تصفقوا. هيا خذ هذا قليل دين. صفقوا له. اسمع.
اسمك إلا المغصة. ترى جمعك المال ما هو سعادة، لكن السعادة في زود العبادة. استغفر الله استغفر الله. الله أكبر عليك. الله أكبر. الله ينور لك ويلا الله يقطبك بالدين. أعطه. تزهد ومارس حياة الزهاد، عسى الله يجيب العواقب سليم. العقيدة على الإيمان مبنية، نعبد الله وللدنيا تجاربها، والمواجب ناخذها ونعطي. يا لا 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 لا، والمواجب ناخذها ونعطي. يلا خذها خذها. اكبر على ذا التجار الفجار. يحبونه فجار التجار ما تكذب. أصه ولو كرشتك كيف. ايوه تلفت اتدبغت. أصه حول كذي. اسمع أنت وياه، أنتم منافقين يا اثنين. استغفر الله استغفر الله. ترى المال عندي شرابي وزادي، ونميه بين الحضر والبوادي. الله أكبر. اللهم صل على رسول الله. الله يزيدك. أعوذ بالله من ترى الحسد. المال عندي شرابي وزادي، ونميه بين الحضر والبوادي. وعاند ولا أحد يقاوم عنادي، عسى الله يجيب العواقب سليمة. أعوذ بالله. أنت مسكين في عينك حواليه، نحو ماني بنا. ايوه أنت مسكين في عينك حواليه، لا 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 ما تشوف الظروف اللي نعيش بها، عيشة الفقر يا مكثر بلاويه. لا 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 لا، عيشة الفقر يا مكثر بلاويه. خلوها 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 خلوا قلة الدين في وجه الله من قلة الدين. اسمع اسمع اسمع. ايه تذكر نهار اللقاء والحسابي حسبي الله مع ربنا وش حسبك الله أغوانا. أعطه مع ربنا وش يكون الجواب. بالله أنت علها ما عرفنا من هذا. حسبك الله. علا يا احمد علها وتوبون ربي الله يتوب علينا وعليك. تذكر نهار اللقاء والحسابي مع ربنا وش يكون الجواب. صدق. وتب قبلياتك صوت العذاب، عسى الله جيب بالعواقب سلامة. انت مغرور وهدفك تجاري، أعطه. لقمتك لا تكبرها تغص بها، ثم الاعجاز عن العله نداوي. يا لا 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 لا، ثم الاعجاز عن العله نداوي. اسمع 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 خذها. الله يبيض وجهك. يلا. الله يثبتك. الله يقر قضارك. لو كان العرب كلهم مثل جاري، لو كان العرب كلهم مثل جاري، يجامل وعنده تخلف حضاري، يكون ما حدا في جيوبه ريالي، عسى الله يجيب العواقب سليمة. الله أكبر. الله يطول عمره. أنت ما عندك إلا بيت ورضية، أعطه. والمشاريع ما تعرف مكاسبها، المظاهر تحب الناس راعيها. لا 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 لا، والمظاهر تحب الناس راعيها. خلوها اسمع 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 اسمع. تجارة ها لا ما صدق ولا صدق. اسمع اسمع. ايش اسمع؟ يا كم تاجر قصر الموت حبله، ولا فاد المال كثره وقله، ولو ما تقد ما تقارن قبله، عسى الله يجيب العواقب سليمة. الله أكبر. بكرة الوقت مامورة ومنهية، دنيا لوهام حتى لو تغربها، يشرب الموت ضمها وراويها. لا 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 لا، يشرب الموت ضمها وراويها. صلوا على النبي. اللهم صل وسلم على رسول الله. أنت يا أبو خدم صل على النبي. وأنت يا صل على النبي. أنا بحل القضية. أنا عندي الحل يا أهل القضية. هالأرزاق من عند رب البرية والله، ولا واحد ينتقد من
خاوية عسى الله يجيب العواقب سليمة. الدولة شبه أنت طفونا أنت يا تاجر حسبت مالية، واليمين البخيلة لا تمد بها، والزكاة سالك بالله توديها. يا لا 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 لا، الزكاة سالك بالله توديها. يا لا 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 لا، والزكاة سالك بالله توديها. الباص يقطع لك شغل حط المشت. أنتوا صليتوا على النبي أول الليل صح؟ أي خلاص لا عاد تصلوا، يعني صلوا على النبي بس بطريقة ها صلى الله عليه وسلم. نبغى 10. من اللي قال 10؟ فين أبوك؟ لا أنت. أيوه نبغى 10 آباء يتمتعون بالقيادة الحسنة للسيارات. 10 أو أخوان، يلا أو أخوان علشانك، أو أخوان. 10 أشخاص أعمارهم من 15 سنة وفوق، اللي عمره أكثر من 15 نبغى 10. كم عمرك؟ 15 لا ما نقبل، أكثر من 15. كم عمرك؟ 16. تعال ما يسوق ارجع ما تسوق ايش؟ طيب السلام ورحمة الله. كلكم سواقين؟ طيب خلوكم صف. خلاص هذول 10 وصلوا 10 ولا باقي؟ طيب عليكم السلام. طيب أنتوا 10 ذا الحين. إيش اسمك؟ عبد الرحيم عبد الله الهاجري. عبد السلام غاصب. دلبوح سيد الشهران. حسام فهد سيد عبد الله. ناصر عبد الله. حكيم قحطاني. عبد الرحمن علي. ناصر الدوسي. محمد ماذا قال؟ أنا عبد الرحمن الشهران. محمد عبيد. ونعم بكم جميعا. ونعم خلاص ونعم. ارجعوا خطوتين إلى الخلف. كلكم تسوقون؟ تسوق أنت؟ إيش تسوق؟ ها؟ مستبيشي. شو؟ طيب يعني دباب ولا سيكل ولا سيارة؟ سيارة. بعد تسوق ترك صغير. جاهزين؟ هذه الفقرة تعتمد على الحساب وسرعة البديهة وبدون استخدام الجوال. خلاص اتفقنا؟ بسم الله. لا احسب بعقلك. خلاص طبعا هو اللي بيفوز الله أعلم انه واحد والباقين يعني مع السلامة. طيب ان شاء الله انه يفوز واحد بس. في يوم من الايام كان هناك باص. من اللي عندهم باص؟ ولا أحد عنده باص في البيت؟ طيب تعرفون الباص النقل الجماعي؟ ممتاز. الباص هذا كان واقف في السودة. تعرفون السودة؟ السودة فيها خيمة شبابية اسمها خيمة المصايف. خلاص نشاطها من العصر إلى المغرب بس، وبعد المغرب تقفل. إذا حد راح ولا شيء يروح الخيمة هذه. خلاص تعرف التقاطع حق الأنتر كنتر أنت الدنتل ها؟ تعديه 200 متر ويجي على يسارك الخيمة هذه. واقف الباص عند الخيمة
وركب معه 19 ونزل. اللي في المدرج يتفرج. ركبوا معه 19 ومشوا حتى وقفوا على المفرق حق ترايدنت، هذا ايش اسمها، الانتر. نزلوا 9 وركبوا 3. مشى اللي يتكلم يتفضل. تفضل آخر مرة. طيب نزل وركبوا 3، نزلوا 9 وركبوا 3. عدى الباص ومشى حتى وقف عند التلفريك. نزلوا 5 وركبوا 2، واحد مصري واحد سوداني. خلاص مشوا حتى وقف الباص الوقفة الثانية عند، تعرفون بس ما تعرفون المحطات، انتم تعرفون محطة السعيدي اللي على يمينك. وقفوا عندها، نزل السوداني و4 غير المصري. خلاص وركبوا معه 2. مشى الرجال وقف في قاعة ليالينا اللي جنبها حقت السودة، وركبوا معه 5 شباب يبغون أبها، يبغون البحيرة تحت. قالوا اركبوا، من كم من ريالين نزلوا وبسم الله الرحمن الرحيم حتى وصلوا، وهم نازلين عند مفرق اللي يودي على الزامل، واللي فيه 3 باكستانيين يأشرون. وقف الباص وريالين حلوة، ركب الباكستانيين ومشى حتى وصل عند المفرق اللي يطلع على بها الجديدة. والياب الباكستاني يقولون خلاص احنا شغالين في الدبابات، تعرفوا في دبابات هناك، قال شغالين في الدبابات شكرا. نزلوا معهم 3 شباب سعوديين، ترى المصري ما قد نزلوا معهم 3 شباب ومشوا حتى وقفوا عند فندق البحيرة. قال واحد بس أنا ساكن في الفندق، قالوا مع السلامة. نزل وراح الفندق، والياب فيه واحد ثاني يأشر معه 3 أولاد صغار. وقفوا ركبه هو أولاده، الأولاد ما يحسبون، ركبه هو أولاده حتى الإشارة عند تمور المملكة، اللي يعرف تمور المملكة. وقفوا، نزلوا 2 ونزل المصري، ونزلوا 2. يوم نزل المصري زعلوا 3 شباب، قالوا والله ما ينزل ونجلس، والله ننزل معه. قال طيب ايش لكم؟ قالوا بننزل معه، نروح معه، ما علينا. نزلوا معه ومع السلامة. مشى الباص حتى وقف عند إشارة الرحمة، وصل عند إشارة الرحمة، نزل 5 ومشى حتى وصل إشارة الضباب، نزل 2 وركبوا 7 شباب يبغون يروحون فين؟ مخيم أو خيمة دعوية، يبغون يروحون خيمة آباد دعوية هنا. ركبهم ومشوا، وعلى الطريق وقف عند شيخ البرغر. من اللي يعرفه؟ تعرفونه؟ اللي يعرفه يعلم اللي ما يعرفه. خلاص شيخ البرغر وقفوا عنده، ونزلوا 2 من الشباب بيطلبون عشاء، ووقف يعبي بنزين ومشى حتى وصل مفرق الخميس. وبسم الله الرحمن الرحيم على المفرق حق الخميس نزلوا 3. قالوا امشوا معنا، مخيم ممتاز وفي برامج وفي. قال لا انا والله معزوم واخوي هذا بيمشي معي. قالوا خلاص ومشوا ونزلوا عند النميص، وصلوا في الاخير المخيم. السؤال كم مرة وقف الباص؟ خطأ. ايش تسوون انتم؟ ايش قاعدين تحسبون؟ ايش تحسبون؟ ها؟ الركاب. ومن اللي قال لكم احسبوا الركاب؟ انا قلت احسبوا الركاب؟ انا ما قلت احسبوا الركاب، قلت احسبوا. كلكم تفضلوا، كلهم يتفضلون، يستاهلون. 17. تعال ميكروفون بسرعة. ايش اعددها؟ ايوه. اول وقفه يوم كان واقف عند المخيم، هذه اول وقفه. لا تشرح بسرعة. طيب الثانيه بعدها مشى ووقف عند بدون مشى لانه بيبطي الين يوصل هنا. نعطيه جائزة، يستاهل جائزة. البقية تحية، يحيونكم الآباء الكرام بتصفيقة ممتازة الين تجلسون. أخذت جائزة تستاهل.
يلا تدي من نعم. فك مني ليش؟ لا بالحمام. يلا اهتدي من نعايم واجعل لنا الخير دايم والدين والحق قايم على جميع البلاد. ويلا اهتدي من نعايم واجعل لنا الخير دايم والدين والحق قايم على جميع البلاد. يالله يا خير والي يلي على العرش عالي يلي عليه التكالي بيدك امور العباد. ويلا اهتدي من نعايم واجعل لنا الخير دايم والدين والحق قايم على جميع البلاد. اشوف في مجتمعنا اسراف من دون معنى وقت الإجازات شفنا تبذير فيها انتقادي. ويلا اهتدي من نعايم واجعل لنا الخير دايم والدين والحق قايم على جميع البلاد. في كل وجبة عزيمة والناس صارت سقيمة مرضوا بتخمة عظيمة من كثر زاد المنادي. ويلا اهتدي من نعايم واجعل لنا الخير دايم والدين والحق قايم على جميع البلاد. هذا بمنديل حاله ولا تعديت حاله كم في مدينة مثاله ميات هذا وكادي. ويلا اهتدي من نعايم واجعل لنا الخير دايم والدين والحق قايم على جميع البلاد. من غير صلاة الأفراح كم صار فيها وكم راح بالاستراحة وارتاح موسم وفيه الحصاد. ويلا اهتدي من نعايم واجعل لنا الخير دايم والدين والحق قايم على جميع البلاد. بالبيت يا كثر الأنواع ألوان وأشكال وإبداع الصنف بثلاث وأرباع والفاكهة والبوادي. ويلا اهتدي من نعايم واجعل لنا الخير قايم والدين والحق قايم على جميع البلاد. وقال للضيف هيا ترى محلك مهيا للزاد قوموا سويا حي الله للوداد. ويلا اهتدي من نعايم واجعل لنا الخير دايم والدين والحق قايم على جميع البلاد. في حقك أنا مقصر الواجب أكبر على النعايم تعذر ويخاف من الانتقاد. ويلا اهتدي من نعايم واجعل لنا الخير دايم والدين والحق قايم على جميع البلاد. يا ناس خافوا من الله الحد لحد يزله درب القدام يدله هذاك شوره سدادي. ويلا اهتدي من نعايم واجعل لنا الخير دايم والدين والحق قايم على جميع البلاد. الشكر للنعمة قياد بالشكر والله تزداد كفرانها طرد وابعاد تخرج بالايام عادي. ويلا اهتدي من نعايم واجعل لنا الخير دايم والدين والحق قايم على جميع البلاد. ويلا اهتدي من نعايم واجعل لنا الخير دايم والدين والحق قايم على جميع البلاد.
أشهدنا. انا اللي بدخل. ها اسمع، ادخلوا معي، اسكت ادخلوا معي كلكم قاعدين ونجلس تسالوني اسئله كيف نستخدم الايفون. انا قلت له لا خلاص. معي ذا الحين خلينا نكسر الصوت. انا اول ما ادخل. احنا بعد القراءة. انا اول ما ادخل. انا اول ما ادخل. وها هو الجار الأول يدخل مع أبنائه يحبهم ويحبونه. اجلس حبيبي. كيف حالك؟ طيب احنا لازم ان نستفيد من وقتنا بقدر ولذلك انا اقول لكم ممتاز. بعدين انت لازم اذا طلعت تتخرج ايش تبي تصير ان شاء الله؟ دكتور. ما شاء الله تبارك الله. وانت كمان اجلس هنا ولا تعال هنا. الطريقة الصحيحة تعرف كيف تستخدمه، تعرف كيف تتركه، صح ولا لا؟ أحسنت. وأنت كذلك لازم عارف دارس، صح ولا لا؟ صح، ممتاز. علشان كذا يا ولدي وفجأة جاء جاره الآخر. يلا توي، يلا سمع انت وياه ذا الحين. يلا خلي كل ما تحفظ الألفية وتحفظ مثل الأجرومية. يلا انت وياه وتروح المخيم. خيم عندي هنا يا حبيبي، اركز عندي هنا. يلا مشاك بطنك، سير اقعد هنا. يلا اقعد سمع. ألهاكم اللعب ألهاكم الكذاب. غلت تطاردون وهدله. اقرا ارفع صوتك اشوف. اقرا. ايوه. لا اقرا زين. انت ما تشوفه هذا واو ولا فاء؟ هذا واو ولا فاء؟ هذا ايش هو هذا؟ ما قلنا لك اعمل في بلاد، ولا قلنا ارع غنم، ولا قلنا اقم ولا اقعد اكل شارب. قلنا احفظ العلم بكاء. وانت اقرا زين. اقرا التالي ما منهم خير. يلا سمع اقرا. سمع والله في هذا المشعب نشتغل هذا اليوم والله. اسرع يلا. وها هي الأسرة الثالثة. ايوه يا عيالي، ايوه. اهم شيء انتم مبسوطين يا عيال؟ مبسوطين؟ مرتاحين؟ ها؟ اسمعوا، انا احب انكم تكونون مبسوطين ومستمتعين، خاصه بالاجازات. تعرفون، تعالوا جنبي يا عيال، اخاف عليكم. تعال هنا، تعال. انت لا احد ياكل بطاطس حقك، ترى في ناس ما ياخذون بطاطس. تعال. طبعا يا عيالي تعال لا تهوي. تعال هنا يا ولد. طبعا الاجازات احنا نبغى نستمتع فيها. طبعا نسافر. الحمد لله. ناقصكم شيء انتم؟ ها؟ لا تفتح فمك بقوة عشان الهواء، اخاف عليكم تمرضون يا عيالي. طبعا احنا
لازم نجلس ونتفاهم في مواضيعنا اللي تخصنا من ناحية السفر، ومن ناحية طبعا السيارات. السيارات حلوة بالنسبة لكم؟ تغيرها اللون ولا السيارة كلها؟ طيب سبورت موديل 2011 يا ولد، لازم يعني اعتبرها جاي خلاص. وانت كمان سيارة، ابشر جاتك السيارة يا ولدي مالك هم. طيب ينقصكم شيء ثاني؟ تسافرون؟ طيب يا ولدي احنا بنسافر، تبغون تركيا، ماليزيا، وين تبغون؟ ماليزيا وانت تبغى تركيا، اذا كذا نصلح قرعة يعني. طلعوا عشان ما اظلمكم، اخاف تزعل وهو يزعل، وانا ما احب تزعلون لان ما يرضيني تزعلون يا عيال. تسافر لحالك؟ تسافر لحالي وانا بسافر الحامض يا عيالي. انا احبكم ليش؟ يعني صراحة دقيقة واحدة ما ابغاكم تزعلون، ولا ابغى اشوف وجيهكم معبسة، ابغاكم فلة مرتاحين بعد، سواء نجحتوا او ما نجحتوا الخير موجود، صح ولا لا؟ هذا اهم حاجة. وفي هذه اللحظات قام الجار الأول وهو يقدم رجلا ويؤخر الأخرى. هل أذهب أم أترك الشيطان لجاري؟ ولكن عزم على أن يذهب. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كمل سمع. ايش يعني ايش تلفتنا؟ سمع. الله يمسيك بالخير يا ابو سرحان. الله يعطيك العافية. كيف حالك؟ مرحبا. الله يسلمك. الله يحييك. الله يحفظك. سلمكم الله. مرحبا. يا جاري العزيز، احنا من تقريبا قرابة السنتين ما تزاورنا ولا شفنا بعض ولنا فترة من بعض، وانا صراحة اشتقت والله لمجالستك، وود أهل يجلسون مع الأهل والأطفال يسولفون مع الأطفال ويصير بيننا تآلف ومودة ومحبة. وصراحة أنا نحبكم في الله، ودنا والله نجتمع، ويعني ودنا نجتمع ونتقبل يعني على ميسور الله يجزاك خير. نهايتنا راحلين يعني. الله يجزاك خير يكتب أجرك وشكرا لحرصك، لكن والله يا أخي ما عندنا وقت. إذا كنت فاضي ومعك وقت، فالأولاد عندهم عوالي، عندهم هذا الصيفية منهج لازم يكملونه علمي. ذاكروا هدروا سمعت؟ فيه مناهج وفيه متون وفيه أشياء لازم يحفظونها، هذا علم لازم يحفظونه. يا أخي علم إيش؟ حرام عليك مع الأطفال هذولا. هذا اللي هباكم. خلهم بس ياخذ يعني، خلينا نجلس مع بعض. لا يعني الأهل يزورون الأهل ونتزاور ونتفاهم. أقول أحسن لنا يعني ساعة من وقتكم، ما ظن تأثر في برنامجكم. لا تقول الله يسوي لك. سير مشي عوالك واهدر معهم واضحك معهم، سؤال مع عوالي خلهم يحفظوا. أنا عناك. الله يسوي لك مرة. طيب أنا أعتذر على إزعاجك يا جاري. والله يحفظك يا أبو سرحان. تمام. ويجر أثيال الخيبة والندم على عدم استجابة جاره له، ولسان حاله لا حول ولا قوة إلا بالله، ويعزم على أن يذهب إلى جاره الآخر. السلام عليكم. الله يمسيك بالخير. كيف حالك؟ عساك طيب. كيف حالك يا أبو تركي؟ الله يحفظ هذا الوجه. صراحة والله أني سعيد بجيرتك أنت، وجار عزيز علينا وغالي، ومن سنين طويلة يا أخي ما تقابلنا وما تزاورنا، وأنا صراحة يعني الناس تسعد بمجاورة أمثالكم، وصدق المثل اللي يقول يعني جاور السعيد يسعد. فأنا ودي صراحة أنك تعطينا من وقتك أنت والأبناء،
وتزورونا وتشرفونا. ولو ناخذ من وقتكم يعني القليل، يجتمعون الأطفال مع الأطفال والأهل مع الأهل ونتقابل، والدنيا فانية ورايحين من الدنيا هذه. الله يحفظك يا أبو تركي. شكرا ثانك يو على الزيارة هذه. الحقيقة نشكرك، أنت جارنا. أنا جاركم، نعم، جارك اللي في الشارع المقابل. ما شاء الله جارنا اللي مقابلنا. أي نعم، أي نعم. والله الحقيقة آسف يا حبيبنا، والله شوف زيارات ماني فاضي. عندي الحبايب هذول لازم يستمتعون سفريات وتعرف الإجازة لازم يقضونها برا المملكة. وثاني شيء يعني صراحة ما أبغى أزعلهم يعني، فإحنا ما إحنا فاضيين زيارة جار. أنا أظن لو قبل سفريتكم ترتب أمورك قبل السفرية بيوم بيومين، نجتمع ناخذ لنا عشاء جماعي مع الجيران، نجتمع جميعا، يكون فيها خير لنا ولكم. والله الله يوفقك، لا نقل جماعي ولا حفل جماعي ولا حفل جماعي، لأنه ما يمدينا صراحة. إحنا مرتبين على قبل شهر أصلا. أنا ودي تعطي، ترى يعني ودي تعطي الأولاد فرصة يتعرفون على أبنائنا ويتقابلون، لعل يعني يستفيدون منهم ولا شيء. والله ودي، بس ما وقتي ما يسمح. سفريات وهو المطار يا عيال. متى الرحلة؟ صدقوا، واحد صدق والثاني صدق. بعد متى يا ولدي؟ وانت آخر كلام يا ولدي. عيالي قبله، هذا ساعته قبل سبقه شوية. طيب الله يخليهم لك إن شاء الله. آمين. ونعتذر يا جاري العزيز إن أخذنا من وقتك الثمين أنت وأبنائك. صادق. الله يعطيك العافية. يعطيك العافية. شكرا حبيبي. شكرا. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا أولادي الله يوفقكم وييسر أموركم. إحنا لازم نرتب أمورنا. وعلم ذلك الجار أنه لن يؤنس وحشته سوى أبنائه، فبقي يعلمهم ويدربهم ويرشدهم. وأبى الجار الأول إلا أن يركب رأسه، وكذلك الجار الثاني لم يقبل النصيحة، بينما لم يزل ذلك الجار الأول مجتهدا مع أبنائه، يعلم هذا ويربت على كتف هذا. ولم يزل المشهد ولم ينتهي المشهد بعد، ولم ينتهي المشهد بعد. يا زمن، مرت سنين طويلة
عليكم يا جيراني. الحمد لله قضينا في الحياة خير. فين دارت الحياة؟ 10 سنين، 10 سنين وأنا ساكن في هذا الحي، ما زارني من جيراني أحد. الله يذكر أيامك بالخير يا أبو سرحان، كان يصلي معنا في المسجد، لكني ما كنت أشوفه يزور المريض، ما كنت أشوفه يجيني. حتى في أيام الأعياد افتقدت أبو سرحان. الله يذكرك بالخير يا أبو تركي. شركاته ومؤسساته الله أكبر. يلا أسأل الله سبحانه وتعالى كما فرقنا في هذه الأرض الفانية أن يجمعنا في جنة عالية. قولوا آمين. الله المستعان. يا جيراني. يا شباب، يا أولادي، افتحوا الباب. الله يعطيكم العافية، الله يعطيكم العافية يا شباب، افتحوا الباب. طيب طيب. شوفوا من هو الضيف ورحبوا فيه ودخلوه، لا تقصرون على الضيف. الله يصلحهم، الله يصلحهم. يا سعيد، سعيد وين أبوك؟ سعيد وين أبوك؟ افتح الباب، شوف من هو الضيف ورحب به، ترى الضيف يستاهل الترحيب. الله يوفق، الله يصلحك يا سعيد. يا أبو سعيد، أرحب أرحب أرحب، حي الله الضيف، أرحب يا أبو سعيد. أرحب أرحب وارحبوا. يلا أعطنا خير. السلام عليكم. ارحبوا، لا أنت يا ولدي، لا أنت، ارحبوا ارحبوا. السلام عليكم. ارحبوا يلا حيهم. الله عاد عافيتك زينة يا سعد، ما شاء الله يحييكم. حيا الله أبو سرحان، حياك الله. يا مرحبا، والله نسلم، والله نسلم. حياك الله ماجور أبو سرحان. أرحب أرحب، أهلا. أبو تركي، لا إله إلا الله. يلا حي سلامتك يا رجال، عشان ما عندك خلاف. والله نسلم، والله نسلم. يلا حيهم، يلا حيهم. قهوة يا ولدي، الله يعطيك العافية، قهوة. يلا حيهم. استرح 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 يا سعيد، استرح. هلا والله، قدم، تعال هنا. والله أنت جي هنا يا أبو تركي، والله أنت جي هنا. يلا حيهم، يلا حيهم، حياكم الله. مرحبا ترحيب الحي، الله يحييكم. الله يعافيك. حي الله الضيوف، الحزة الطيبة، لا إله إلا الله. ما لكم علي يمين يا جماعة، قبل شوي أفكر فيكم وادعي الله أن الله يجمعني بكم. يلا حيهم، يلا حيهم، حياك الله يا سعيد. أبو تركي، وش أخبارك؟ وش علومك يا رجال؟ وش ذا السمار فيك؟ وش ذا الضعف؟ وش ذا الحالة؟ وين يا أبو تركي الابتسامة العريضة والنفسية الطيبة والكشخة والسيارات وين عيالك؟ وين أولادك؟ وين تركي وأخوه؟ خليها لله يا رب. عيالي أعطيت كل واحد 500,000 وسافروا، راحوا وما رجعوا. أخبار جت من هنا ومن هنا، سمعت أن عندهم، الله يكفانا الشر وياكم، المرض اللي اسمه المناعة. إيد. إيش؟ إيد. الإيدز؟ أولادك تركي وأخوه أعطيتهم 500,000 وسافروا وجاهم المرض هذا؟ لا إله إلا الله. طيب ما جاك عنهم أخبار؟ ما جاك عنهم شيء؟ سعيد، أبو تركي، إيش الكلام هذا يا أخي؟ لا إله إلا الله.
أبو سرحان يا أخي ليش ما تعلموني؟ غبنا الفترة هذه كلها احنا جيران، احنا اخوان. اعطوني خبر يا اخي باللي حصل. يا سعد، يا سعد، ايش فيك؟ فانا ببكي لك يا سعد. يا ابو سعيد لو تدري عن عوالي. يا ابو سعيد، راحت مناهج وراحت المتون وراح طلب العلم وراح الحرص. عيالي ما عادوا عندي، عادوا عوال شوارع. صاروا الحين ما يرجعون عليه الا رصفات الليل، بل حتى الصلاة يا اخي ما يصلون. الصلاة ما يصلون. لا اله الا الله. ايش قصتكم؟ اولادك اللي كانوا يحفظون المتون وكانوا مواظبين اصبحوا. لا انا ما اصدق، انا ما اصدق. بس تبغى الحقيقة؟ انت السبب. كثرة الضغط تولد الانفجار. شديت الحبل على اولادك، نفرتهم منك ونفرتهم من تصرفاتك، علمتهم كيف يكرهونك ويكرهون العلم. هذه ما هي بطريقة تعامل فيها أطفال. أنت إنسان كنت برب يا أخي، أنت السبب في أبنائك. ليش كذا يا أبو تركي؟ ليش تربيهم على الأشياء هذه؟ شديت على أولادك اللي شردتهم منك ونسيت وضعهم. وأنت أبو تركي، شابين في زهرة شبابهم تفقدهم بسبب بذخك عليهم. أهملت الحبل لهم فراحوا منك، أهملت الحبل لهم فتركوك. ما راقبتهم ولا سهرت على رعايتهم، كنت تعطيهم وما تراقبهم. عرفتهم على التكنولوجيا بكافة أنواعها وما علمتهم مضارها. فتحت لهم الحياة على مصراعيها وما علمتهم نياب فيها سود. للأسف يا سعيد أنك أنت السبب لأولادك، وأنت اللي ورطتهم حبل المهالك. تستاهل اللي يجيك. وأنتوا أبناءكم أمانة، لا تضيقون عليهم فيروحون ويتركونكم، ولا تفرطون لهم الحبل فيضيعون من بين يديكم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا. الله في أماناتكم، الله في أولادكم، الله فيما بين يديكم. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الزمن أنيابه سود، إن شديت خانك وإن أهملت تركك. فالله في أولادكم. تعال يا جاري سعيد، وأنا أبوك. الله يوفقك يا ولدي، الله يوفقك. خذ عمانك وأنا جايكم. الله يصلح الأبناء. وأنتم يا شباب أطيعوا آباءكم وأطيعوا أولياء أموركم واقتربوا منهم، فالجنة عندهم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. وفجأة انتقل إلى رحمة الله ذلك الجار الطيب الذي كان حريصا على زرع تلك الثمرة، ولكن لا جدوى ولا حول ولا قوة إلا بالله. وقد أصبح أبناؤه أحدهما طبيبا والآخر مهندسا. فقالوا لأبيهم وهو تحت التراب هذه القصيدة التي يودعونه فيها:
يا سلام عددنا وانت رزام رعودا من ضمير يكن الود والاحترام يا سلام عددنا وانت رزام رعودا من ضمير يكن الود والاحترام يا صلاة الليل عسى ربي يسدد جهوده يا صلاة ابويا نور العين على المقام ما بين انساب على ايام فضله وجوده كم تعنى من اجلك سهر واصطدام يتعب الدهر كله نجل نلقى سعوده ما بينه فيه قدره لو بذل له تمام يا الله اغفر ذنوبه يا الله اسعد وجوده واجعله من هل الجنات الاجل ختم يا سلام عددنا وانت رزام رعوده من ضمير يكن الود والاحترام. كان هذا أيها الأحبة الكرام ما كان لدى إخوانكم في مجموعة إيماض، فإن كان هناك من صواب وتسديد وتوفيق فهو من الله وحده، وإن كان هناك من خطأ أو زلل أو نقص أو تقصير فهو من أنفسنا والشيطان، والله ورسوله منه بريئان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار، يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار، يا أيها الشادي ترى أن برهة قم حي أبهى فالأفاضل زار.